معلقه ملح صغيره، معلقه سكر كبيره، هنحط معلقه ونص سكر، معلقه خميره فوريه معلقه كبيره، معلقه مش كبيره ينسون، وده اختياري، انا بحب اليانسون على العجين، ده اختياري. نقلب المكونات وهبدا اعجنه بميه دافيه، وفي الوقت ده هتكون مولعه الفرن شويه كده يدفى شويه عشان احط فيه العجين يخمر بسرعه. كده هننزل الخليط على خليط الدقيق على الرخامه، وهتعجنيه. عشان تعجنيه كويس لازم تعجنيه كويس، عجينه العيش لازم تكون حلوه ومعجونه كويس. لو عندك عجان هتعجنيه مده من 5 ل7 دقايق، ولو ما عندكيش عجان هتفضلي تعجني بقى بيها كده اهوت، معلش هتتعبي شويه، 10 دقايق كده ولا حاجه، 7 10 دقايق بس هتديكي نتيجه حلوه خالص. العجن على الرخامه كده والله انا الاول ما كنتش بعمله، بس بعد ما جربت لقيته حاجه جميله خالص. تعجنيه كويس. انا بسرع الفيديو عشان الوقت الفيديو ما يكونش طويل عليكم. هتعجني العجين كويس وتسيبيها تخمر. في الوقت ده انا قلت لك تكوني مولعه الفرن يعني دقيقه مش اكتر يدفع. هتحطي العجين في الفرن يعمل نص 10 دقايق هيكون بقى 100 كده اهوت، وهنغطيه بحاجه واحطه جوه الفرن عشان يسخن. في الوقت ده بقى هنجهز الخليط بتاع الححشي بيه العيش، بسطرمه وطماطم وفلفل وجبنه موزاريلا. عايزه تحطي زيتون ماشي، عايزه تحطي اي حاجه تانية اللي يعجبك. ممكن بدل البسطرمه هتحطي لحمه مفرومه، او ممكن صدق، ممكن بيفي، اي حاجه تعجبك هينفع في الموضوع ده. كده لخبطت الجبنه على الطماطم على الفلفل، عملتهم حاجه واحده كده مع بعض عشان يبقوا سهل عليا. كده العيش خمر، هقرصه. انا هعمل 3 رغيفه، ف3 رغيفه عايزه لها 6 حتت عجين، واحده من تحت وواحده من فوق والحشو في النص. وهتفضل حته عجينه كبيره هعملها رغيف عيش تاني لوحده خالص. كده هنقرص العيش. كده قرصت العيش خلاص، ودي هخليها هاخد منها حته تانية وهخلي الباقي عشان اعملها رغيف لوحديها. هتفردي بقى القراص اللي انت عملتيها، هتفردي واحده واحده. هتحطي حبه دي من تحت وحبه من فوق عشان تعرفي تفردي كويس وما تتضايقيش. ده كده عشا جميل كده اهوت، عشا خفيف وحلو. بكوبايتين دي هتعملي عشا جميل قوي. واي حاجه في التلاجة عندك هتحشي بيها، ممكن جبنه على فكره، ممكن تحشي بيها جبنات خالص، اي حاجه هتحشيها هتبقى حلوه من ايديكي. كده عملت الرغيف، هعمل احطه في الصاجه. وده الرغيف التاني. هتفرجيه كويس عشان ده عجين فيها خميره، كده كده يعني هيتخن العيش في الفرن. كده فردت رغيفين، هتحط الحشو بقى. ممكن تحطي زيتون، يعني اي حاجه هتنفع ان شاء الله. كده فردت الطماطم والفلفل والجبنه، وهنفرد عليها البسطرمه. تنفع عشاء، تنفع غدا، حاجه كويسه يعني.
كده خلصت، هسيبها على جنب عبال ما نفرد العجين هنحطه فوق البسطرمه. لو وصلتش معايا لغايه كده ما تنسيش تحطي لي لايك وشير واشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. متنسينيش في اللايك لو سمحتي. كده اول رغيف هقفله بالشكل ده. في تقفيلتين، ممكن تقفيله عاديه خالص هعملها لك في الرغيف التاني، وممكن التقفيله دي. تقفليه كله كده من تتنين العجينتين على بعض عشان يتقفل كويس. كده خلصته. هسيبه على جنب عبال ما افرد الرغيف التاني اللي هحطه فوق البسطرمه في الرغيف التاني. كده خلاص خلصته. كده تمام قوي. تكريه بقى كويس عشان خاطر ما يفتحش منك وهو في الفرن. وبعديها هتخرميها، لازم تخرميه كده عشان ما يقبش، لازم تخرميه كده اهو. ده كده الرغيف اللي فضل هعمله عيش لوحده، رغيف لوحده في الصينيه كده اهوت. ينفع العيش ده بقى ينفع تعملي منه سندوتشات. بصي التخانه بتاعته عبال ما يخمر تاني قبل ما تحطيه في الفرن. هسيبيه بره 10 دقايق قبل ما تحطيه في الفرن يتخن ويقب تاني. هدهن الوش بالزيت عشان يلمع، ووش برضو العيش بالبسطرمه عشان وش يلمع. كده خلصنا العيش بالبسطرمه 3 رغيفه. طبعا حاجه جميله خالص. هتولعي من تحت الاول وبعدين هتحطيه تولعي فوق الشوايه، بس هتولعي من تحت الاول على اساس يحمر من تحت الاول. هوريهولك من جوه. بصي العيش كنت فرداه رفيع. بصي تخن ازاي في الفرن عشان الخميره لازم تفرجيه رفيع قوي عشان يبقى كده اهو العيش بالبسطرمه. وده الرغيف التاني. كده خلصنا ال3 رغيفه وقسمنا النص التاني على الطبقين مع حبة عصير بقى، وهيبقى احلى عشاء او غدا. تنسينيش في اللايك لو سمحتي، اوعك تنسيني في اللايك لو سمحتي اعملي لي لايك عشان الفيديو يوصل اكبر حد ممكن. هنا ده الرغيف طلع من الفرن اهو، برضو هقطعه قدامكم. بص العيش خمران ازاي كده، عشان سبتيه بعد ما فرطيه في الصينيه تسيبيه بتاع 10 دقايق كده يطلع تاني يخمر تاني. كده ده ينفع سندوتشات برضو، ممكن تعملي منه سندوتشات كده. خلصنا الفيديو، يا رب يكون عجبكم ونال رضاكم. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.